ونستغفره من كل زلل. أقول هذا القول وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والتسليم على النبي الكريم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن الصحابة والآل أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم فرج هموم المهمومين ونفس كرب المكروبين وتب علينا وعلى التائبين. اللهم اعف عنا اللهم اعف عنا اللهم اعف عنا وعن جميع المسلمين. اللهم اصلح احوالنا اجمعين. اللهم احفظ المسلمين في كل مكان. اللهم احفظ المسلمين في كل مكان. اللهم احفظ المسلمين في كل مكان ودمر يا ذا الجلال والاكرام اعداء الاسلام والمسلمين. اللهم وفق ولي امرنا ونائبه الى كل خير واصلح بهم البلاد والعباد. اللهم انا نعوذ برضاك من سخطك وبعفوك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك. اللهم انا نعوذ بك من جهل البلاء ومن درك الشقاء ومن سوء القضاء